رحم الله والديك. شنو اللي صار؟ عليك. انا بالنسبة لي اعتذر من الشعب العراقي. يا ولد ارفع يا ولد. نعتذر من الجمهور. كابتن ايدك حبيبي. والدعم. والتليفون في ايدك. والحمد لله والشكر، كل الله مقدر هذا الشيء. بدولك بدولك. مرة ثانية نعتذر من الشعب العراقي والجمهور اللي حضر. بدولك والمنتخب. ايمن، ما سالت، ما استفسرت شنو موضوع طرد؟ ما هسه ما يعني احنا يا حال يعني. ما تجاوب. مو عمي، اسمع عمي، وما انا بعد طلعت السبب، انا اكيد. ما يحتاج تعتذر. ايمن ايمن، لا لا، مو قصرت، ما قصرت، حكم. بدولك ايمن، صار وبعد اعلام، جمهور، رياضيين، الكل وياك ايمن، انت بطل. لا، احد اسباب الخسارة اكيد اني. لا لا لا. لا لا ابد. تحرس البطولة. وفدوى الك ايمن، فدوى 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 الك ايمن. تعويض كاس العالم ايمن، تصفيات ايمن. تعويض كاس العالم حبيبي، تعوضها. نقول الطريق اخذنا بعد فوزنا على اليابان كان طريق سهل عندنا، خاصة المنتخب الاردني، لكن الطرد هو غير مسار المباراة. الحمد لله والشكر، نقول كل هذا مكتوب، ان شاء الله ان شاء الله تعويض. ايمن البطل. نحييك. وين عندك شيء ضيفه؟ عندك شيء ضيفه ايمن؟ لا لا، ما قلت لك، انا بس اعتذر من الجمهور. لا لا لا، لا تعتذر، احنا نعتذر ايمن، احنا نعتذر منك، لا تعتذر.